عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ النهاردة بقى خدتكم كده معانا خروجتنا الجميلة دي انا والاولاد. تمام، دلوقتي احنا فين؟ خط السخنة زي ما انتوا شايفين كده، وده جبل عتاقة ما شاء الله. بصوا انا هصور لكم اهو معايا الطريق كله. هو ده خط السخنة، خط الشركات، خط المصايف. والخط ده برضو اللي بيودي على الغردقة، ده برضو بيودي على الغردقة. وخط المينا السخنة والزعفرانة اهو زي ما انتوا شايفين كده. اهو يا بنات، ده طريق القاهرة صح اللي بيودي على القطامية. بصوا ده الطريق كده مختصر، ده كده بيودي على القاهرة على القطامية. اللي بيجوا من القاهرة بيجوا من الطريق ده كده ويخشوا على طول على السخنة بقى اهو، مسمينه خط الذهب ده. وايه رأيكم؟ بصوا منظر الجبل بسم الله ما شاء الله. ايه رأيكم؟ طبعا كل ما هنطلع كل ما الجبل بيقرب معانا جدا. ولو طلعنا كمان، طلعنا فوق خالص، الجبل بيبقى بسم الله ما شاء الله بيننا وبينه متر. طبعا يا بنات ده خط السخنة ده طبعا مليان من المصايف ومليان من الشاليهات. طبعا جميع المحافظات وجميع برضو الدول برضو بتيجي هنا برضو خط السخنة للمصايف. والمية الجميلة، المية المالحة بتاعتنا الخطيرة، مية الزرقاء ما شاء الله. وفي هنا برضو شواطئ عام، في شواطئ عام برضو هنا. شايفين منظر الجبل؟ بصوا بسم الله ما شاء الله، شايفين منظر الجبل؟ اهو لو هتشوفوا من بعيد شايفين الازرق هو ده البحر. الناحية التانية اللي على شمالنا والمراكب. واحنا راجعين برضو ان شاء الله هوريكم. بصوا الجمال، بصوا المية الزرقاء الجميلة، مش عارفة باينة ولا لا. على شمالنا كده البحر اهو، وعلى يميننا الجبل ما شاء الله. اهو ده خط الذهب بتاعنا بقى ما شاء الله. طريق جميل كده مريح بجد. اللي عايز يصيف بجد بجد هي احلى حاجه السخنه بجد. السخنه بسم الله ما شاء الله انا ما شفتش في جمالها. مش عشان من المحافظه بتاعتي، لا والله مش بجامل فيها. والبحر اهو قدامنا باين يا جنى، باين. شايفين المية لونها زرقاء وجميلة ازاي؟ دي كلها كده زي ما انتوا شايفين، كلها مصانع وشركات اهو. دي كلها مصانع وشركات اللي على ايدينا الشمال دي. طريق جميل جدا جدا. بص السمك بيتباع على الطريق حتى اهو ما شاء الله. اهو كل دي مصانع وشركات
الله شارع بجد جميل جدا جدا. خط السخنة ده شايفين الجبال، ودي شركة الأسمدة المصرية للأسمدة، وقبلها كان السيراميك كليوباترا. ودي كده كلها محاجر اهو. شايفين منظر الجبل. دلوقتي برضو احنا هنقرب للجبل خالص، كل ما هنطلع كل ما الجبل هيقرب جنبينا. هوريهولكوا برضو اهو. كل دي محاجر، كل دي محاجر كده. وادي الجبل اهو. العربيات دي كلها طالعه السخنه. الخط ده طبعا خط المصايف، خط الشاليهات بقى، خط الترفيه عندنا هنا في السويس يعتبر. ودي سومت اهي، شركة سومت. الخط ده خط البترول اصلا، شركات البترول. ما شاء الله. بس منظر الجبل، كل ما نقرب الجبل بيقرب مننا اكتر. كل ما نطلع فوق السخنة كل ما الجبل قربنا منه. الناحية التانية طبعا على شمالنا البحر. وكده دي المصايف اهي. شايفين دي الاتوبيسات دي بتاعت القاهرة اهو. الجبل اهو في وشنا اهو. شايفين منظر الجبل. شايفين بصوا الجبل، الطريق نفسه بيلف مع الجبل. شايفين الجبل بقى في وشنا ازاي على طول. بصوا المنظر الجميل دوت، ولو شفتوه على الطبيعة يجنن جدا. الطريق نفسه بيلف مع الجبل. شايفين بصوا الجبل بقى في وشنا ازاي. بصوا الجبل بقى في وشنا اهو على طول. بصوا الطريق احنا اهو. بصوا اهو احنا بقى كده بقينا الجبل. بصوا العربية اهي والجبل اهو. منظر جميل جدا. في ناس بتحب تطلع يعني تطلع على الجبل شوية. شايفين الجمال. بصوا ما شاء الله. بصوا ما شاء الله. من هنا بقى تبدأ بقى ايه المصايف اهي. الشاليهات اهو، دي كلها الشاليهات اهي. بصوا بتوعة السمك. بصوا بقى بتوعة السمك ما شاء الله على الطريق. بصوا دي كلها ناس بتصيف تحت ما شاء الله. شايفين المنظر. ناس تركن عربياتها وتنزل بقى كانوا عربياتهم. بصوا الجبل. بصوا احنا بقينا اهو قريبين منه ازاي. الله. بصوا البحر بقى قرب مننا خالص ازاي. شايفين جمال المية الزرقاء دي كده. احنا طالعين فوق حتة اسمها الزعفرانة. كل ما بنطلع فوق كل ما البحر بيقرب مننا، كل ما الجبل يقرب مننا زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله اهو. شايفين المية الزرقاء الجميلة كأننا في اوروبا اهو. اوروبا اللي هيجوا عندنا مش احنا اللي هنروح عندهم. شايفين. بصوا
الطريق نفسه كل ما هتطلعي كل ما البحر بيقرب مننا، كل ما الجبل زي ما انتوا شايفين. بص الطريق نفسه، شمالك البحر يمينك الجبل. الملفات الحته دي بقى كده اسمها الملفات. بص البحر قدام مننا ازاي، الله على الجمال. طول ما احنا طالعين كده اهو شايفين دي الحته دي اسمها الملفات. كل ما هنطلع اكتر كل ما البحر بيقرب اكتر، الجبل برضو بيقرب علينا اكتر. بص الجبل اهو، بصوا بقينا جنب منه على طول. مصر مليانه حاجات حلوه يا بنات، ما شربتش من نيلها. شايفين الجمال اهو، البحر اهو بصوا اهو. ننزل تاخدي خطوتين اهو، بصي ما شاء الله. شايفين اهو الشاليهات بقى تبدأ تظهر اهي. طبعا قبل كده طبعا في مصيف العام، وفي برضو انابيب البترول، وفي السادات. دي بقى الفنادق بقى، احنا كده بنقرب. كل ما هنطلع بقى بنلاقي الفنادق اهو. دي الشاليهات، دي كلها الشاليهات اهي ظهرت. وفوق اكتر بقى الفنادق، الفنادق الكبيره. كل دي الشاليهات. كل دي بقى كده فنادق والشاليهات. الطريق ده كده على طول بيودي على الغردقه اهو. طريق كده على طول الغردقه ما شاء الله. بصوا الشاليهات قد ايه كتيره. طول ما انت ماشيه في خط السخنه كله شاليهات زي ما انتوا شايفين كده، ومطاعم اسماك، كل حاجه متوفره، وصيدليات وسوبر ماركت، كل حاجه. الله على الجمال. شايفين بصوا الشاليهات اهي. كل دي شاليهات. شايفين الطريق شكله عامل ازاي. ما شاء الله. الجمال كله، الطبيعة كلها عندنا هنا. شايفين الطريق شكله جميل ازاي. اهي كل دي قريات اهي. كل دي قريات زي ما انتوا شايفينها كده، وشاليهات. كل قرية من دي ليها اسم. مطاعم بصوا، السمك بصوا. الخدمات متوفرة جدا. الله بصوا الجمال. الله على طبيعة، احلى حاجة الطبيعة دي. البحر وفي وشنا اهو. البحر اهو شايفينه. السمك اهو. شايفين الجبل.
على الجبل. ما شاء الله. بص السمك صاحي بيلعب معاه ازاي. اهي قربنا عليها. وهو ده كده البحر اللي هنروحه. ايه بصوا دي فنادق بتتبني لسه، شايفين بنوها فوق الجبل. الله على جمالك يا بلدي. او ده شايفين الطريق وجماله ان شاء الله. بصوا ما شاء الله. بصوا الطريق ده بقى اللي رايح الغردقة بيكمل بقى طريقه للغردقة. بصوا كمان وكده يا بنات احنا على بوابة الشاليه بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده. بجد بجد قرية جميلة هادية جدا. يعتبر زي ما انتوا شايفين كده شهر 10 كل الناس بتبقى خلاص صيفت، بس بجد معاك جميل جدا والجو هناك جميل مش ساقع. احنا كده بقى خلاص قربنا على الشاليه اللي احنا رايحينه. زي ما انتوا شايفين كده المكان هادي جدا اهو، وكل حاجة فيه منظمة وجميل جدا. وده اخر حاجة بقى في فلوج النهاردة. فرجتكم على الطريق كله من السويس لحد السخنة لحد لما دخلنا قرية بورتو زي ما انتوا شايفين كده. لو عجبكم بقى فيديو النهاردة بالله عليكم بالله عليكم شيروا لي الفيديو، لايك اشتراك تفعيل جرس عشان يوصل لكم كل جديد. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وفلوجات جديدة مع اسرار المطبخ مع جنى. سلام.